بسنا في الفيديو اللي جوست قبل هذا في التايب اوف شفنا التايب اوف نتاع الفاكت فيل. توا اجا نعملو فيكتور جديد نسميوه كا، والفيكتور هذايا باش نحطو فيه بيتي غون موين petit, grand, grand, petit. اوكي، هذايا فيكتور فيه petit grand moyen اسمه كا. اجا نشوفو الكلاس نتاع الفيكتور هذايا. دونك كلاس كا قالي كاركتر. اوكي، اجا نعملو فيكتور اخر نسميوه زد. الزد هذايا باش نحط فيه الكا اما بالاوردر. اش معناها؟ باهي اجا نكتبو ساعة الكود ordered اوكي كا levels اللي هو الفيكتور نتاعنا. دونك petit moyen et grand. باهي اش معناها الحكاية هذي؟ عندي apparemment ناقصة فوالا. باهي اش معناها الحكاية هذي؟ باهي انا عندي هنا فيكتور اسمه كا. الفيكتور هذايا كا حطيت فيه دي كاركتير اللي هما عبارة على بيتي غران موين بيتي غران بيتي. لي كلاس كي قلت له كلاس كا معناها قال لي فوالا هذوما الفيكتور لي فاريابل اللي في وسط الفيكتور كا هما ce sont des chaînes de caractères voilà هاي كلاس كا character. اوكي، من بعد انا شو مشيت عملت فاريابل اسمها زد وحطيت فيها الفيكتور كا هذا نفسه الفيكتور كا. اما انا هنا نحب ننظمه. اش معناها نحب ننظمه؟ معناها نحب الزد تعطيني بالنظام بيتي من بعد الموين وبعد الغران. دونك انا شو مشيت عملت ordered z la variable z ordered معناها نظم لي الكا الفيكتور كا اللي هو هذايا نظمه لي. راهو الفالور الاولى اللي نحب عليها راهي بيتي وبعديكا الموين وبعديكا الغران. معناها هو توا الار حط في مخه اللي النظام نتاع لي شين دو كاركتير هذوما راهو بيتي موين وغران. سينو كان ما نحطلوش الكود هذايا ستار نتاع الكود هذا ار ما يعرفش بيتي معناها صغير وموين معناها متوسط وغران معناها كبير، مش باش ينجم يعرف. اوكي، دونك فوالا زد عطاتني levels petit moyen grand. levels معناها بالنظام راهو عندي البيتي اللي هو اصغر من الموين اللي هو الموين اصغر من الغران. اوكي باهي توا اجا نشوفو الكلاس نجربو كلاس زد. ordered factor معناها لو عندي دي فاكتور اوردوني. فاكتور قلنا اش معناها؟ قلنا فاكتور معناها c'est une variable qualitative. lorsque R يقول لي فاكتور معناها راهو il considère الفاريابل هذيك comme variable qualitative. به اجا نشوفو باش نزيد نتاكد انا باش نسالو R نقول له is
ordered. Est-ce que is ordered that? Est-ce que that معناها منظمة؟ شو يقول لي true ordered. اوكي باهي اجا ناخذو حاجات بازيك توا. دونك اللي هما certaines commandes utilisées برشا في الار واللي باش نستحقوهم. اول حاجه الليست كي باش نعملوا اون ليست الكود نتاعها هكايا نكتبوا ls و entre guillemets اللي هذيك راهي معناها c'est une liste. Donc lister tous les objets de l'environnement. Ok, donc voilà كي عملت liste قال لي راه عندك فاريابل A، عندك فاريابل اسمها H، فاريابل اسمها B، فاريابل اسمها C، فاريابل اسمها non، etc. دونك هنا كي قلت له ls معناها عطاني لي فاريابل الموجودين الكل في الانفيرونمون ملي بديت نخدم حتى توا. ما تنساوش اللي هذا راهو هو الانفيرونمون، هذا اللي اسمه الانفيرونمون global environment. هذاك اللي يعطيني لي فالور نتاعي الكل values ويعطيني شنو فيهم. دونك هنا عندي الفاليوز نتاعي الكل وهنا شنو فيهم كل فاليو شنو الفاريابل شنو اللي فيها. باهي عندي حاجه اخرى اللي هي الRM شفناها في لي فالور مانكونت NA في لي فيديوهات اللي قبل. دونك الRM باش تعمل لي الRM اللي هي remove معناها تفسخ لي حاجه. دونك remove un objet. كي نحب نفسخ objet راهو نريموفيه بال rm. اوكي باهي عندي فازة نجم نعملها اللي هو نجم نكتب remove list. désolé ساعات نعطي على البروغراماسيون سي شوية مزيد في مخي. دونك remove list اللي هي ls list. دونك remove ls ودونك ينحي لي لي فاريابل اللي في الانفيرونمون نتاعي الكل. اوكي نحبش نعملها انا توا نحبش نفسخ خاطر لي فاريابل نتاعي. سينو فما دي سيستيم تمشي فيهم الميثود هذيا والا فما دي سيستيم لازمك تكتب ريموف ومن بعد تعطي النون ليست نتاعك. دونك مثلا اكزامبل ان والا تو سامبلومون سميها ليست. دونك تعطيها اسم تعطي فاريابل وتفكتيلو ال ls نتاعك. فما دي زوردي يمشيو بالكود هذايا ودي زوردي يمشيو بالكود هذا انتي والسيستم ان فيت. باهي اش معناها الكود الثاني كيف الكود الاول بالضبط اما جوست ال ls هذايا حطيتها في فاريابل سميتها ليست. اوكي باهي هذايا قلنا enlève toutes les éléments de l'environnement ينحيلي les objets نتاعي الكل اللي في global environment لهنا. دونك هذايا تسبريمي لي tous les objets اللي في الانفيرونمنت. اوكي باهي عندي get wd la fonction get wd اللي هي donne le local de l'environnement de travail. donc انا كي نعمل get wd باش يجيني هنا اللوطه في الكونسول باش يقول لي voilà c'est user desktop air programming project 1. donc انا chemin وين قاعده نخدم انا قاعده نخدم في البروجي 1 اللي هو في الدوسيي اسمه air programming اللي هو في الديسكتوب اللي في اليوزر اللي في سي 2 بوين. يعطيني الشمن انا وين قاعده نخدم بالضبط. دونك get wd يعطيني الشمن. اوكي sinon
سينون إجا نبداو في الداتا فريم على خاطر توا تسميو شفنا كل شيء على تو سكي فيكتور تو سكي ماتريس تو سكي فاريابل فونكسيون شفنا كيفاش نستعملوا لي ترو لي فولس شفنا با مال دي فونكسيون دونك هذوما بحق لي بازيك واكثر شويه من البازيك معناها لحد لتوا معناها كان تعرفوا 80 بي 80 بي 80 بيليو بون حسيلو هذيك هي اللي شفناهم اللي شفناهم توا واللي شفناهم في الفيديو اللي قبل الكل بالحق بالحق طيارة على الاخر به مازلنا جوست لي داتا فريم اجا نمشيو نخدمو لي داتا فريم